شيخنا. فضيلة الشيخ فقط أختم بسؤال. شو اسمك أنت يا حلوة؟ على الواتساب كان سؤال. شو اسمك أنت يا حلوة؟ السؤال الثاني فضيلة الشيخ تقول خليك هون، خليك واقف هون. شو اسمك يا حلوة؟ الذي سيقدمه المتفق لك وقف هون لصورك. و30,000.